سير نديرو choose for me ولا نخليو الدراري هما يختاروا؟ يلا سير الدراري، واحد يعطينا بلاتي نبداو ب شكون اللي يعطينا الاول؟ شرح لي ال principe. انت غتفهم، انت غتفهم شوية شوية بشوية غتفهم. هذاك الشيء اللي نشرحوا لهم. انت غتفهم، انت غتفهم. دابا ديجي عطينا شي ممثل ولا شي ممثلة كيما بغات تكون، ولا شي مخرج ولا اي حاجة، movie star. المهم يقدر يكون حتى مخرجين. المهم يا عطينا شي واحد شكون كيما بغى يكون. روبرت داوني جونيور. okay، داوني جونيور. شكون اللي يعطينا دابا؟ عبد الصمد، سير قول لنا شي ممثل ولا شي ممثلة ولا اي حاجة. عطينا شي ممثل فيليبيني. طبيعة الحال. لا ما غاديش تصعب عندنا شي حاجة اللي غادي نقدروا نكونيكتيو هاد les stars. لا عرفتي كيما كانت ولا شي حاجة ياك. كيما كانت، يعني ماشي ما تكونش كيما كانت، كيما كانت. ما تنسى هاد الممثل الاخر، نساه. عطينا شي ممثل اخر ولا ممثل. واخا دانيال دي لويس. okay مزيان، دانيال. علاش دي لويس هاكاك. okay دابا هادو خصنا نكونيكتيهم، فهمتي؟ خصنا نكونيكتيهم بواحد الخطوطه هنا كتعطيهم هنا سميت الافلام ولا سميت الممثل ولا سميت مخرج ولا اي حاجة، خصك تحاول تكونيكتيهم في الاخر. هذا هو ال plan، هذا هو ال principe ديال ال game. كونيكتي باي حاجة، فيلم، ممثل، مخرج، اي حاجة. بحال دابا نبداو من عندكم خيار، يا اما تبداو من روبرت داوني جونيور ولا تبداو من داني دي لويس. غادي تبداو بشي فيلم مثل في هاد روبرت داوني جونيور، وغادي تبداو تما. كتقطع الصوت ديالك كيمشي يوسف. وتما يوسف عندك مشكل. توصلوا شي فيلم ولا شي مخرج خدم مع دانيال دي لويس. يعني دابا وقت ما كانوا هذوك سميتهم غيكونوا دوك الممثلين بعد على المجال ديال بعض، غادي يكون داكشي قاصح ولا؟ انا كنحاول نشوف نفكر دابا بشي حاجة باش نعطيكم مثال في هذه، ياك؟ okay بلاتي. دير مثلا واقيلا شارلوك هولمز، دير شارلوك هولمز مثلا. شارلوك هنا هولمز غالبا، او انا الحاجة طاحت عليا افنجرز، شي حاجة فيها ممثلين بزاف باش نقدروا يكون عندنا بزاف ديال les options. okay ولا دابا قلتو ديروا اي حاجة، يعني غديرها حتى البلد، يعني حتى البلد ممكن انك يكون ولا بلد. لا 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 اي حاجة. لا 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 دابا شوف مثلا غنديروا الزودياك، غنحاولوا نديروا الزودياك، نحاولوا نديروا الزودياك حيت فيه هو، ياك؟ دابا الزودياك شنو فيه؟ فيه مثلا جيك جيلنهول، فيه ياك، فيه ممثلين اخرين. شكون هما داك؟ دافيد فينشر مخرج مثلا. تقدر نديروا دابا هذا هو ال connect اللي غنديروا الثاني مثلا من دافيد فينشر، عاوتاني نمشيو لحاجة اخرى. بحال دابا دانيال دي لويس واش كاين مع شي ممثل في شي فيلم اخر مثلا ديال دافيد فينشر مثلا؟ ما كاينش. غنشوفوا ممثل اخر. Prisoners شنو هو الترابط اللي غتمشي به من Prisoners؟ عاوتاني غتمشي تقلب على دانيال دي لويس. بول دينو. okay ديروا ال plan مزيان. donc دابا غنديروا هنايا زودياك. شنو قلتي؟ Prisoners. لا ولكن قبل جيك جيلينهول. director. لا director هو دينيس، هذا زودياك ديال فينشر. زودياك ديال فينشر ولكن راه فيه ممثل جيك جيلينهول. من جيك جيلينهول غنمشيو Prisoners. جيلينهول yes. ومن جيك جيلينهول غنديرو Prisoners، ياك؟ ومن Prisoners غنديرو بول دينو، ومن بول دينو غنديرو البيبلار وغادي ترابطو. There you go. صافي. كاين. nice. شا تا nice.